قلنا له صلي صلي، صلى، كان يشتغل عماله، صلى اول 5 ايام ما طلع الخلفة وداعته، قال بعد ما صلي. يا ليش ما صلي؟ قال صليت 5 ايام ما طلعني، قبل كنت ما اصلي كان يطلعني. خل اجيك وحده وحده احلهن لك. اولا اريد اقول لك من صليت وما طلعك الله مالاته عزيزات، هم يريد يشوفك انت شنو وضعك، يحتاج لك الى شنو؟ شوية صبر. تدري الله شلون يسويها وياك؟ هذا قلاص الماي قطرة تطيح منه بالبداية، يشوفك تصبر، تمد ايدك الى بعدك تتوسل تتضرع تقول له ربي اعطيني القطرات، شوية يزودهن عليك. ولا يا مولانا شافك من الصابرين، انه شو يسوي للكاك؟ يفتحه. وداعتك ومن يتق الله وش يسوي له؟ ويرزقه من حيث لا يحتسب. والله يفرها إلك فر، ما تدري بيها منين يجيبها، شلون يحطها، يسنعها في ليلة وضحاها، يغير حالك من حال إلى حال. بس ايش يحتاج له؟ شوية شوية علاقة. هسه انت لا تشتغل لك بمحل مال واحد وجهك مكفهر وما لك خلقه، يطب للمحل يسلم عليك هم ما ترد عليه السلام، تجي ما تسلم عليه، هم ياخذ له يوم يومين وش يقول لك؟ عم نجيب لنا واحد غيرك يحترم نعمته. بس من يشوفك حبيب مرتب مداري شغلتك مداري خبزتك، هم اذا كانت يوميتك 10,000 هم شو يسوي لك؟ يزود. الله هم من يشوفك خوش انسان وحبيب ومتقي زين وحاسن الظن بالله سبحانه وتعالى. يا مولانا الله مو بخيل، يا من لا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما، يعطيك بس شوي اصبر عليه.